بيي انا ما عادش صغير، انا ما عادش صغير. كل ما جربت اتنفس بتوقف بوجهي. وجهك؟ ليش الك وجه قدام الناس والعالم؟ اذا عرفوا شو عم تخبص. هذا شغل وما حدا له عن سبايا. ولك في مجنون بحط ايده بايد ناظم، ناظم العالم اللي صار له سنين عم بيذلنا ويمص دمنا، جاي حضرتك تساعده بالانتخابات؟ انتخابات شو؟ انتخابات شو؟ انا ما خصنيش بكل هالشغلة، الجماعة اجوا لعندي ليشتروا اغراض، انا شو بدي فيهم؟ لك ما هودي الاغراض رح يوزعون على الناس ليشتروا صواتهم لينتخبوه يا فهمان. بيي انا بياع، بياع البضاعة بيحرقوها، بيكبوها، بيوزعوها مثل اجري. شو بدي الحق كل زبون على بيته لاعرف شو بده يعمل بالبضاعة يلي اخذها من عندي؟ نضال ما تهبليش علي، راسي مش متحمل. وانا ما عادش اتحمل بيي. نفسي شي مرة بحياتي احس اني حر. بعد ما انا موت انت حر تعمل اللي بدك اياه، بس طالما انا عايش لا انت ولا حدا بالدنيا بسمح له يحط راسي بالارض.